ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنفتحوا الصندوق عشان نشوفه، هنكتشفه يعني. يلا بينا نفتحه. الله، شفته؟ الله، تعالوا بقى نخش جواه ونشوفه بقى الحاجات. واو، فستان حلو. تعالوا نقصه. الله، ماشي. دلوقتي هنشوفه ده ايه. ده حلو صح؟ ايوه حلو صح. تعالوا نشوف السلسله بقى. حلو صح. الجزمه صح، حلو حلو قوي صح. يلا بقى نشوف البتاع التاني ده. الله، حلو تحفه. واو، احيي اصحابنا جربوها، حلو قوي. واو، الله ده بجد حلو. الله، حلوين قوي. دي ايه دي؟ تعالوا نفتحها كده. الله، ده اكل ده ولا ايه؟ حلو. واو، حلو قوي. تعالوا نفتح التاني. واو، سلسلة حلوة قوي. بصوا الجزمة الشيكة دي، حلوة قوي. الله، تحفة. والشنطة بقى تحفة. الله، تعالوا نلبسه ده. ايه ده؟ طبعا حلو. تعالوا نعمله التاني. ووردة. وحلو قوي. متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على جرس التنبيه. وباي باي.